سلام كمي صنحو كبرات تخاتلت نلوم حاموس 25 مسكرم 2025 زتدالو حدش زيناتات حيزلكم قريب لخو مكتتالكم يعدم فلما كند ابتاتو جنرال تادس وردا لوما ابدوب ايرتران تگراين زكايدو زلو عدد زملكاتن لعلوت حالفت سرايت ኢትዮጵያ ሎሚ بزعبا مدلا وق زهبو مغلصن ኤርትራ አመዳይ ጾታው ማዕርነት ዕቤት መረጋጋጻን ሓይልታት ፋኖ ኣብ ልዕሊ ሰራዊት ፌደራል መጥቃዕቲ ከም ዝኸፈቱ ከም ዝሓበሩን ኣሜሪካን ኢትዮጵያ 4 ጠለባት ከም ዘቀረበተን ቀንድ ጠንቅ ወጥረ ኤርትራን ኢትዮጵያን ሕወሓት ከም ዝኾነን ዓሰብ ከም ዘይኮነተን ሓደ ካብ ፖለቲከኛታት ኦሮሞ ከም ዝገለጸን ዝብሉን ካልእን ዝሕበር ዝርዝር ዜናታት ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና ነቻናልና ሰብስክራይብ ብምግባር ክሳብ መወዳእታ ከተከታተሉና ብኽብሪ ንዕድመኩም كبرات تخاتلت أقدمنا كن حبركم كم صنحنا نتا عباي channel شجرات كقاطما صنيحيو ناتنا لوغو ناي قدمي سئله ناي channelنا شن بموساد نزا channel زمسلو channelات بمجچ حستغبره فتنا مزي سلطم ابز قرابه اوان نزا channel ወይ ከዓ ናይ ክልተም ኢንስሳ ሽዕዝነነ ምዕጻው ተረጋጋ መጥቃዕት ተፈጺሞሎ ኣብ ከጻለ መንነቶም ዝመልከት ጽቡቕ መጽናዕት ምስወሰድና ወግዓው ክንገብሪና እንተኾነ ግን ኣብታ ዓባይ ቻነል ቪድዮ ምጽዓን ደው ስለዘበልና እትሽግር ምስተፈትሐን ቻነልና ናይ ሕጊ ሽፋን ምስረኸበት ክሳብ ንምልሰኩም መዓልታዊ ዝፍነው ዜናታት ኣብዛ ቻነል ክትከታተሉን ብላይክን ካልእን ክትሕግዙናን ብኽብሪ ንዕድመኩም أمالو بريزيدنتاو مرجع ود 85 عامت عدمه بيتر موتريك تعويتو أمالو بريزيدنتاو مرجع ود 85 عامت عدمه نبر بريزيدنت بيتر موتريك تعويتو كاب 2014 كساب 2020 نتا غرز مرحا بيتر موتريك لم زبنا بستخايدا مرجعون 56 مئتاوي دمص بمركاب كمستعوته كوميشن مرجع مالا وقعو غيرو بريزيدنت لاتوراس تشاكارا دمويا ابت مرجع 33 مئتاوي وسي زرخبه كخونن كارلو نتعوات بريزيدنت نايم قعدس بلكا ملقت حليف الله أنتونيو غوتيريز قدب الداسي تزازيمو بممراقو نايمكو حقوسكم ملقت حليفو بريزيدنت يزق سلاسي مسوانا صحافة حبرات هاجرات أنتونيو غوتيريز كم زتيز تقلت أخوينو كلتي أموغانات أب سلام الزوبا زولو علم لخزعباتاتون تامتا زغبارا زتا كم زكايدو تقاليسو أنتونيو غوتيريز أب قدب الداسي إثيوبيا تزازيمو ممراقو نيثيوبيا نايمكو حقوسكم ملقت حليفو الله بتوساخون أب قربا أوان ኢትዮጵያ ጉባኤ ክልማው ለውጥ ዕውት ብዝኾነ መንገዲ ምእንጋዳ ብምዝካር ነዝወን ናንቋ ሓጎሰኩም መልእኽቲ ከም ዝሕለፈ መንግስታዊ ቴሌቪዥን ኢትዮጵያ ጸብጺባ ሓይልታት ፋኖ ኣብ ልዕሊ ሰራዊት ፌደራል መጥቃዕቲ ከም ዝኸፈቱን ሰራዊት ከም ዝማረኹን ገሊጾም ሓይልታት ፋኖ ኣብ ልዕሊ ኣህዱታት ሰራዊት ፌደራል መንግስቲ ዓወት ከም ዝተጎናጸፉ ዝገለጹ ኮይኖም እቲ ናይ ፋኖ ሓይለት ትማላብ ዘውጽኦ መግለጺ ኣብ ሰሜን ወሎ ኣብ ጸንሐ ናይ ፌደራል ሰራዊት ከቢድ መጥቃዕቲ ምውሳዱ ናይ ተኸባቢ ጸብጻባቱን ይገልጹ በቲ መጥቃዕቲ ፋኖ ንፈለማ እዋን ኣብ ሓደ እዋን ብርክት ዝበላ ወተሃደራን ተሽከርከርቲ ምምራኹን كبرت برتاتن تتكوس السعنا عبيت ماكينة كم أون بركز زبالة فوكس تتكوس كم زمارخة غاليسو 275 ناي فيدرال سرايت كم زمارخة زغاليس ناي فانو حيلة قبل علنا فيدرال سرايت زورد عنوات عب مخانون قبل على كلتا كفلة أورات كبيت كيسارا كم زورده فانو غاليس الله بزعباز مغلص بوغان منግስት فيدرال استوهابه زخان مرغاغص يلان انتخونا جن اتك بيدن هاندبتها متقعت 471 سرايت فيدرال كم زقتله DNA افريكا استوها لما اخن زينا كحبرن كارلو حيلتات فانو قدم حجي كابستغونا صفو عوتات اب قدمي زسرع كم زخون التميدا وسيخو غاليصو ኤርትራ አመዳይ ጾታው ማዕርነት ዕቤት መረጋጋጻ ሚኒስተር የማነ ገሊጹ ኤርትራ አመዳይ ጾታው ማዕርነት ንዘመዝገበቶ ውጽኢት ሚኒስተር የማነ ገብረ መስቀል ብዛዕባ ተሳትፎ ኤርትራ ኣብ ዓለም ለኻው ዋዕላ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ዘስፈሮ ጽሑፍ መምልካቱ ተሓቢሩ ሚኒስተር የማነ ነቲ ዋና ዳይሬክተር ናይቲ ኣህጉራዊ ትካል ዝኾነት ኤልሳ ሃይለ ኣብ መበል 30 ዓመት ራብዓይ ዓለም ለኻው ዋዕላ ደቂ ኣንስትዮ ሕቡራት ሃገራት ተረኺባ ንዘስምዐቶ መግለጺ ዘቕረበ ኮይኑ ጾታዊ ማዕርነት ኤርትራ ካብ ነዊሓት ሒዛ ብግብሪ ክሰርሐሉ ምጽናሓ ይሕብር ኤርትራ ካብ ናይ ገድሊ እዋናት ሒዛ ኣብ መሰላት ደቂ ኣንስትዮ ልዑል ጻዕሪ ክትገብር ምጽናሓን ኣብ ዝግዘዝ ኣብ መዳያት መሰላትን ዕድልን ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ኣፍሪቃ ተጠቃሲ ቦታ ከም ዘለዋውን እቲ መግለጺ ብተወሳኺ ይሕብር
أمريكان إثيوبيا 4 طلبات مقربات حبيرو فليلو أمريكا موساد بولس نمنجس إثيوبيا أبز زرارب الأوان 4 نتبتات كم زقرب استقلت أخوينو أب كلام حرز كيد زلو كوينات بسلامة من قد كفتح كم زلوا محبارو زقالس أتوكيل أمريكا بأفريقيا منجست فيدرال إثيوبيا نتسافيح زرقح زلوا نا أمحارة هايله بديبلوماساو أقباب أب تربيزا كمس أخم زلوا منقارو منجتات يحبرو فيدرال منجس إثيوبيا ناب كل التقريز قان عزخون يخون كوينات متخطاخون كهلو كم زيبلو كم زحبار زنقارو لموساد بولس بقدام سر إثيوبيا أبي أحمد زمرح منجسته سممع بريتوريا عام فصام كسارح كم زقباء مغلاص اون تحبيرو بزعبا ايرتران تخولاو كيناتون بعبي كم زل على زتقاست وكيل امريكا ايثيوبيا مس ايرترا بزخونه رسم كتاتو ممحدار ترامب كم زيدل مغلاص وكحبارن كله ابزبا قرن افريكا حدش غونص كهلو كم زيغبا مملكاتو ميدياتات يغلصا امريكا كاب كيناتن ور كيناتن حالفا اب قطبا امريكا تساتفو كهلو مزدلي ايثيوبيا امريكا ابانت منقد اير ايثيوبيا كتساتفا خمزلاون محبارو زغلص تصابصاب ممحدار ترامب بزي زخونه ترفه كم زي سرحان نصيرو الله ممحدار ترامب ناي سلام حيل مخانو كدغاغم صنح خوينو اب ايثيوبياون كم اب كالي كفالات عالم سلام كر خمز دلخ غلص انكالو اب عبيت كتبا كنتف دلو مخانون اب رفعو بزي قد مكونات كسرح مخانوون صابصابات يغلصو اب غزينا سلطان عامتو عالم بزي زخونه كوينات منبارا خرغاغ استبغس مخانو زنقرالو دونالد ترامب زاغيت شوعات تعبيتو غادو كم زبلخ غلص مسنحو ينغار اب استفرالي كفالات عالم كوينات اتريفو سلام بمسفان كذكرن افلطو كوهابون كم زدال زنقرالو دونالد ترامب تشلام شلمات نوبل سلام كخاون يسعر كم زلون زغلصو وغنات امن روسيا يوكرين زلو رسمه كهدو بزح يسرح كم زلو ينغرو نزخون يخون قداج بزت امام البقعات كواص ازخل تنكر سرايت هانيصنا لنا خبلو حلفت سرايت ايثيوبيا غليصام بهراو ربحان لولاونتن ايثيوبيا بمحلاو زخون يخون قبؤو بزت امام البقعات كفصم زخال تنكر سرايت تهانيص الله خبل جنرال مكونن سرايت ايثيوبيا غليصام حلف وانا ممرحه حفت سب سرايت مكلخال ايثيوبيا ليترال جنرال اچالو شلمه لولاو كبره حدنتن بهراو ربحان ايثيوبيا اب امرار حلقات بزت امام بركه تنكر سرايت تهانيص الله إلو أبز حج أوان سرايت مكلخال إثيوبيا بعد كستمال زت أمامن قوام زلوا تنكر حجر حلاو سرايتي إلو تاريخاو صلات إثيوبيا زبالام زحسب وغن زدخمت هاجر كريدالي زبالا خوينو صلات إثيوبيا سرايت مكلخال قبؤ كفصم كم زي كلب مغبار شمو ام مطفاء ليتن قاترن يسرحلو إلو حدنتن بهراو ربحان إثيوبيا بزت امامن منقد زحلو تنكر قوام زلوا سرايت تهانيص الله زبالا خوينو نابنت ب10 شحال زقصر منئسات ناب سرايت مكلخال إثيوبيا تصنبيرام لولاو حدنت هاجرام يحلو والله إلو ليترال جنرال اچالو شلمه لعالوت مكوننات ب10 مسكرم 2018 نستهاو شمت قدم حجن استمزغب عود طراي زيكونه توسخو قبول اختو خمزلو اب غمزه اتوي إلو دايركتور كبز بسرايت مكلخال برغار جنرال جيتنت ادانا بغدو منغس إثيوبيا بهراو ربحان دليتن محلاو يسرحالو زبالا خوينو سرايت مكلخال إثيوبيا بانصار ربحان دليتن زنقساقسو حيلتات بمتقعان بمقصعان استمدبلو غبو بادمع منغدي فصمالو إلو كان دتنق وطره ايرتران ايثيوبيان ودب عصب كم زيكونن حواحات كم زخونه تغاليصو امونغو ايرتران ايثيوبيان ابز حلف عمتات حيزو كرأنا يتجمر وطره كان دتنق حواحات مخانو مكرنا ايثيوبيا دبلومات نبر حدا كابل علوت حلفت بوليتيكانياتات اوروميا امباسادر لينچوبات محبارو تغاليصو اتا امباسادر ام مغلصيو امونغو حواحات منغسي ايرتران استفطر زمدنا كان حمام رئيس فيدرال منغسي ايثيوبيا مخانو خغلص انكالو كان تكوينات كي تودأ انكالو امونغو توم تاريخيان مسارحت زخونو ويانن شعبيان ركبات مفتاروان نصيرو نايزي حجي امونغو ايرتران ايثيوبيان كبارع تقاريبو زلو كوينات طنق مقلنبر عصب كم زي كونت زحبرت دبلوماسيا كلتي اموغناتن تحابيرام اب اديس ابا نزلو منغستن مغلبات كسرحو كم زخلو وسيخو حابيرلو شحكوا نا ايرتران فيدرال حيله اب لعلنا يتغرا حيله ورار مفصامو زفلت انتخونه الرأي منغست ايرتران حوحاتن
ቃልጢፎ ከም ዝተመሳሰላን ብዘይ ቅድመ ኩነት ብዘይ ወግዓዊ ኣገባብ ክሰርሑ ምጅማሮምን መግለጺ ናይቲ ኣምባሳደር ይገልጽ። ናይ ህወሓት ወገናት ነቲ ንመንግስቲ ኤርትራ ዘየሳተፈ ናይ ፕሪቶርያ ስምዕ ከተግብሩ ከም ዘይደልዩ እውን ዝሕበር እቲ ዲፕሎማት ኣብ ክንዲ ምስ ናይ ፌደራል መንግስቲ ኪዳን ምስ ናይ ኤርትራ መንግስቲ ኪዳን ፈጢሩ ይሰርሕ ከም ዘሎ ምምልካቶምን ይነገር። ፕሬዝዳንት ግዚያዊ ምምሕዳር ክልል ትግራይ ጀነራል ታደሰ ወረደ ናብ ዶብ ኤርትራን ትግራይ ናብ ከተማ ዓሊተና ከም ዝኣተወ ተገሊጹ። ፕሬዝዳንት ግዚያዊ ምምሕዳር ክልል ትግራይ ጀነራል ታደሰ ወረደ በዓል መስቀል 2018 ምክንያት ብምግባር ኣብ ወረዳ ኢሮብ ተረኺቡ ምስ ህዝቢ ንምዝታይን ዑደት ንምስላጥን ናብ ከተማ ዓሊተና ክኣትው ከሎ ብህዝቢ ተኸባቢ ደሙቕ ኣቀባብላ ከም ዝተገበረሉ ተገሊጹ። ክቡራት ተኸታተልቲ ንሎም ዝተዳለወ ዜና ነዚ ይመስል። ኣብ ዝቕጽሉ ዝፍነው ዜናታት ብቐዳምነት ክበጽሐኩም ሳብስክራይብ ዘይገበርኩም ሳብስክራይብ ንኽትገብሩ ብኸብሪ ንዕድመኩም።